سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون. تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون. لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار واركبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار واركبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون بأسه حل بكفر